القنينه رايحة للحجي وهاي نطق. شلون لعبنا والله. هاي عدن، شوفوا هاي فاتح الصمام الفوق، وخر عمو، فاتح الصمام الفوق، شوفه باوع. هذا وزارة النفط تدري بهذا الشيء الحرامية؟ حرامية؟ شلون حرامية؟ ما شلون جاي؟ هاي بايع على هذا الطفل القنينة. تعال. لو يطلع تطلع مرة يبيعوا له قنينة متروسة مي، بايع له ثلاث قناني. خمسة ورقم السيارة. خمس قناني. هذيك هذيك. خمس قناني. كاريزما. خمس قناني باع عنا. اي هاي هسه قام يصور من ساعة ماكو. زين، هاي القنينة متروسة مي، شوفها متروسة مي، يلقى هاي القنينة من نوع الطابور الخامس الإيراني. شوفوا شلونها. زين هاي شنو ذنب هاي الناس؟ شو سووا هم الوالدين؟ يبيعون للجهال، هم يبيعون للجهال، للنسوان، للعرامل. زين وين المفتشين؟ يقولون مفتشين بالمعامل. خط النفط. هو اجى ذبح بسرعة، حتى قال هي ب7 بيعها. إيه؟ ب7 بيعها، كان ب6:30 بيعها، كان غريب حتى لو ب6 اخذ الفلوس بسرعة كم سيارته. ايش لابس الولد؟ الولد الشفقة. الشفقة. كم وحدة باعكم؟ 5. خمس قناني. خمس قناني. خمس قناني. رقم السيارة وجهها على الكاميرا، خلي يشوفون خط الساخن، وخلي يشوفون خط وزارة النفط، وزارة النفط خلي يشوف. هاي أول قنينة، شوفها، هاي أول قنينة، وهذين قنينتين. ليش مفرغيها؟ اذا يجي ولا شوف. هاي تشوفون بعيونكم شنو هاي؟ لفت الكباب.